أرجو الاشتراك في القناة بالضغط على الزر الأحمر ثم على الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. صندوق الوصف تحت الفيديو غادي تلقاو فيه المقادير ب3 لغات زائد روابط ديال المواقع الاجتماعية ديالي. السلام عليكم. في هذه الحلقه هذه ديال وصفه صحيه بالنسبه للناس اللي مرضين بنزلات ديال البرد، ضربهم البرد وفيهم شويه ديال السعله والترويحه. غادي نحتاج كاس كبير ديال الحليب، نص معلقه صغيره ديال سكينجبير، الزنجبيل، واحد ما بين 4 حتى 6 ديال الضريصات ديال الثومه. ناخذ كاسرونه ندير فيها هذا الحليب وناخذ الثومه ونحاول نقطعها بحال هكا، نضيف عليها الزنجبيل، نديرها فوق نار مهيله. من بعد الغليان غادي نحسب خمسة ديال الدقائق، نخليه كيغلي باش داك الثومه والسكينجبير يطلقوا المكونات اللي فيهم كاملين في الحليب. 5 ديال الدقائق يغلي على نار مهيله بزاف. بعد ما كيغلي الحليب مزيان تنصفيوه في الصفايه، بنفس الطريقه الوصفه الثانيه بالحليب. بالنسبه للاطفال ولا الناس اللي ما يقدروش على المذاق ديال الثومه والزنجبيل لانهم مجهدين، غادي نستعمل كاس كبير ديال الحليب، غادي نديرو على نار مهيله ونزيد عليه 4 ديال الحبات ديال هولز راه مشهور بزاف عالميا، تقريبا جميع البلدان موجود، غير هولز يكون داك الاسود اللي قوي جدا فيه الماده ديال الفليو. 4 ديال الحبات مع كاس ديال الحليب، وغادي نخلي الحليب كيغلي حتى يذوب هولز. خليط الحليب وهولز وجد لان مجرد ان هولز كيذوب فقط. هاد الوصفات هذه مفيده جدا لانني كنستعملها في حياتي اليوميه وعارفاها بانها كتنفع، ولكن ضروري اننا نشربوا هاد الحليب هذا قبل النوم مباشره. يعني ما يمكنش نوضوا في الصباح نشربوه ونخرجوا ولا نشربوه ونبقاو فايقين، خصنا نشربوه نتغطاو مزيان وننعسوا باش يفيدنا اكثر. نتمنى انكم تجربوهم والله يشافي الجميع. الى حلقه مقبله ان شاء الله وبالصحه والراحه.